كل رزقك في الحياة مبني على العلاقات. العلاقات ربنا حط لها حدود ما ينفعش حد يعديها. علاقتك مع ذاتك، علاقتك مع خالقك، علاقتك مع الآخرين. طب ايه هي الحدود دي بقى اللي الشيطان لعب فيها؟ دي لب كل انواع العلاقات. الشخص اللي عنده وعي عالي يعرف يتعامل مع كل انواع الوعي. لعبة الشيطان بقى يفكلك او يبوظ لك العلاقة بينك وبين نفسك. متى يدرك الشخص بأنه أمام علاقة مسمومة؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب المعالي والسعادة، السادة والسيدات. واحد قال لي قول السيدات والسادة. كل عام وانتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورمضان كريم ينعاد علينا وعليكم إن شاء الله بكل خير ويسر ومحبة أنتم وأسركم الكريمة والعالم الإسلامي أجمع. اليوم نلتقي حقيقة بمعية نادي الشارقة للصحافة، هذا الحدث الذي أكمل تقريبا 14 سنة، مجلس الرمضاني، وهي منصة رائدة وجميلة. كفاية تعرفنا على هكذا وجوه نيرة وهكذا رموز حقيقة في وطننا العربي ننهل منها ونتعلم منها، وتقودنا حقيقة إلى مراحل أكبر وآفاق أوسع في حياتنا. يقول الرسول عليه الصلاة والسلام: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. معيارية الخير عند الإنسان أصبحت في نواة الأسرة، في وسط الأسرة. فهذه حقيقة نقطة محورية ونرتكز عليها في حديثنا اليوم. يقول الشافعي كذلك: سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صدوق صادق العهد منصفا، ملخصا أن خير الدنيا في هكذا حقيقة صفات. دراسات كثيرة تتحدث عن أهمية العلاقات، ولكن دعونا نتوقف أمام أحدث الدراسات. جامعة هارفارد هناك دراسة استمرت لأكثر من 85 عام. ماذا تقول هذه الدراسة؟ تقول بأن العلاقات الاجتماعية القوية هي العامل الأكثر تأثيرا في جلب السعادة والتمتع بالصحة. متفوقة على ماذا؟ متفوقة على المال وعلى الشهرة. يعني إذا طلعت لكم فيديوهات يقول والله أعطوني مليون وبكون سعيد، لا تصدقونه. إن المسائل حقيقة مسائل مرتبطة بالعلاقات اليوم بشكل أوسع. مراجعة علمية شملت 148 دراسة تقول بأن الأفراد ذوي الروابط الاجتماعية القوية تزيد احتمالية بقائهم على قيد الحياة بنسبة 50%. هذا والله أعلم، ولكن هكذا نسبة تستمد قوتها من العلاقات. لا أود أن أطيل، أرحب بضيفي وضيفكم وهو ابن البلاد حقيقة، الدكتور أحمد عمارة، استشاري الصحة النفسية، ليتحدث حول فن التعامل والعلاقات السوية بتنظيم من نادي الشارقة للصحافة. دكتور أهلا وسهلا بك. بداية يا أهلا بك يا غالي، أشكركم من رمضان القلب. كريم. الله أكرم دائما يا رب. ربي يحفظك دكتور. دكتور، في البداية ماذا يعني العلاقات السوية؟ طيب خليني أصارحكم كده القول. أول ما حددنا ميعاد أو موضوع الجلسة النهاردة، فقعدت أسأل نفسي سؤال: وأنت في الوقت ده هتتكلم عن أهم حاجة في حياة كل البشر، شاملة كل تفاصيل حياتهم، إزاي؟ فقعدت أجيبها يمين أجيبها شمال لغاية ما يعني الصيام الحمد لله ساعدني في الموضوع ده، فخلاني أخلص بإن أنا قررت بمشيئة الله النهاردة نتكلم عن اللب والجذر بتاع كل مفهوم العلاقات، بحيث إن كل حد معانا النهاردة حاضر هيبقى واخد كبسولة حقيقية تخليه يقدر من النهاردة يبتكر ويدرك ويتلقى ويستقبل خبرات ومهارات كتير في التعامل مع أي نوع من العلاقات لو أدركت النهاردة اللي هنتكلم فيه. فكلمة علاقة معناها إيه؟ خلينا نقول أن العلاقة هي اتصال من أجل تحقيق منفعة، اتصال من أجل تحقق منفعة. فلو أنا قلت النهاردة إن العلاقات في الحياة هم عبارة عن 3 أنواع بس ما لهمش رابع:
علاقتك مع ذاتك، علاقتك مع خالقك، علاقتك مع الآخرين. هل في شيء رابع؟ طب أنا ليه قلت ذاتك الأول؟ ليه ما قلتش زي ما بعض الناس يقول لك يا عم خليها ربنا الأول؟ لأنك للأسف لن تستطيع أن تكون علاقتك مع ربنا سوية إلا لما تظبط علاقتك مع نفسك الأول. بل بالعكس، لو علاقتك مع نفسك سيئة ستستخدم علاقتك بربنا لإيذاء الآخرين، هتكون العلاقة أصلا مشوهة. فلو جينا بتعريف العلاقة بقى ان هو اتصال لتحقيق منفعة، وجبنا مثال على أول علاقة اللي هي مين؟ أنا ونفسي. في إنسان علاقته مع نفسه فيها منفعة، وفي إنسان علاقته مع نفسه فيها ضرر، تأنيب، لوم، إشعار بالعار، الجلد الذات. هو استخدم العلاقة في السوء. مع ربنا في إنسان فاهم حقيقة العلاقة مع ربنا، وفي إنسان للأسف بيسيء في العلاقة مع ربنا. وهدي مثال صادم شوية، إنك أول إساءة مع ربنا في العلاقة إنك بتتعامل مع ربنا، أنا آسف في اللفظ، كأنه خدام عندك، لما تعوز حاجة بس بتروح له. دي علاقة سيئة جدا، إنك مش مدرك أصلا أنت جاي الحياة ليه. زائد العلاقة مع الآخرين. فعشان كده هقول قاعدة مهمة قوي، ويا ريت تخلوا بالكم منها كويس، عشان دي لب كل أنواع العلاقات. العلاقة، وركزوا بالله عليكم، مع أي حد في الأرض هي جاية تكشف لك عيوبك أو مميزاتك، هي مراية. فلازم أول قاعدة تبقى حاططها وانت داخل للتعامل مع الآخرين، إنك رايح تعرف نفسك. رايح إيه؟ تعرف نفسك. يعني أقول لكم سر بيني وبينكم كده بس ما يطلعش بره، ها؟ مم. مع إنه هيتذاع بس ما علينا، ما يطلعش بره برضه، واللي بيسمعني في التلفزيون ما يطلعش بره. ولو طلع بره أنت حر، هبوظ علاقتي معاك. إن أنا أحيانا في الجلسات لو عايز بسرعة أعرف عمق نفسية اللي قدامي، أسأله بسرعة عن علاقاته. مع ماما أخبارها إيه؟ مع بابا؟ مع شريك حياتك؟ مع أولادك؟ مع الزملاء؟ في 5 دقايق عرفت هو إيه. هو مش واخد باله. طيب خد المفاجأة، عرفت إيه بقى؟ رقم واحد، إحنا في العلاقات كلها وإحنا مش واخدين بالنا بنحقق حاجتين برضو، يعني ملهمش تالت: يا قيمة ذاتية، يا أمان. يا قيمة ذاتية يا أمان. فلو أنا قيمتي الذاتية قليلة، هتبقى علاقاتي عاملة زي من بره: إهانة، تحطيم، سخرية، تنمر، إيذاء، استهزاء. سواء أنا بعمل مع الآخرين كده أو هم بيعملوا معايا كده. طيب دكتور، أنا عندي سؤال. البعض ممكن يقول لك أن قوة علاقتي مع ربنا، العلاقة الروحية مع الله سبحانه وتعالى، من شأنها أن تقوم علاقتي الذاتية مع نفسي إن كان فيها خلل. هل هذا الأمر ممكن؟ طيب، هي حلو قوي السؤال ده. هي إن أنا أنشئ علاقة مع نفسي، ده هيخليني أنشئ علاقة صحيحة مع الله. إن أنا أقوي علاقتي بنفسي هتحصل لما هقوي علاقتي بالله. يعني هديكم مثال كده تكنولوجي شوية. لو حد عنده انترنت، ان انا اجيب الكابل واعمل الديل مع الشركة وادخل نت في البيت، ده اسمه انشأة الاتصال. اقوي بقى الباندويث واقوي الميجا بايت وكام جيجا وكام تيرا، ده تقوية الاتصال. حلو كده. يبقى انا لن استطيع ان انشئ اتصال حقيقي بربي الا لما انشئ اتصال بذاتي اولا. خلاص. طيب رقم 2، بعد ما اعرف انشئه، يعني انا هدي مثال مثلا، هديكم مثال. هو انا مش انا من علاقتي مع ربي عشان اعرف اتعامل مع ربنا صح مهم اخشع؟ صح. طب ايه رايكم ان معظم الناس اللي بيتعاملوا بالدين ما بيعرفوش يخشعوا، لانه مش عارف اتعامل مع نفسي عشان اخشع اصلا. انا مش عارف ادوات الخشوع ايه، وازاي اخلي نفسي تخشع، ما ده اتصال بتاعي. فانا لو انا بعرف اتعامل مع نفسي واعرف اعمل خشوع، الكونكشن بيني وبين ربنا هيعلى، فاتصال بذاتي هيعلى اكتر. طيب ثانيه واحده، اللي بيروح يصلي ويسرح هيعرف يصلي كويس؟
طب انا مش هعرف اصلي كويس الا لما انشئ اتصال بيني وبين افكاري، واعرف اوقف الافكار عشان اركز في الصلاه. صحيح. يبقى لو جيت تبص في العمق هتلاقي لن تستطيع تقويم اتصالك، اذا تقويم اتصالي تقيم الصلاه، الا لما تتصل بنفسك الاول. لعبه الشيطان بقى يفك لك او يبوظ لك العلاقه بينك وبين نفسك بالتأنيب، بالإكراه، بالإجبار، فتبقى متلخبط وداخل الدين في شكل طقوسي، تقوم الحياة بينك تلخبط. طب يلا هدي مثال بسيط. كم زوج وزوجة، واحنا كمتخصصين في علم نفس عارفين التفاصيل دي، عاملين مشاكل بينهم وبين مع بعض في البيت باسم الدين. تروح للزوجة: المفروض يعاملني، المفروض رفقا بالقوارير، فين القوارير دي؟ خيركم خيركم لأهلي. يا حاجة دي بتاعته، انت مالك انت؟ فين بتاعتك؟ تروح لراجل: لازم تطيع زوجها، والمرأة لو كنت كل واحد حافظ التاني يعمل ايه. مم. حتى ساعات بقول لهم كده: يوم القيامة لما تقف قدام ربنا، لو رحت قلت له ده جوزي عمل كذا، اقول لك ماشي انا هحاسبه، انت بقى اللي بيني وبينك عملتي فيه ايه؟ ولما يروح الزوج يقف قدام ربنا، ده كانت بتعمل، ما انا هحاسبها، انت بقى كنت بتعمل ايه؟ فلو انا مش مظبط العلاقة بيني وبين نفسي الاول، هستغل الدين لعمل مشاكل في العلاقات. طيب بعجالة دكتور، كيف يستطيع المرء أن يصلح علاقته مع نفسه بعجالة على أساس نتجاوز النقطة؟ ببساطة هقول معلومة قد تكون غريبة شوية على البعض، هنبص لها من منظور مختلف. الآية المحكمة الأولى في العلاقات اللي كلنا حافظينها هي إيه؟ إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل إيه؟ لتعارفوا. يعني إيه لتعارفوا؟ معظم الناس نسيوا نفسهم من الموضوع. تعارفوا دي شلت نفسي منها، فبقيت تعارفوا معناها اتعرف عليه. طب مش معنى تعارفوا انك كمان في الموضوع من جوه، انك تتعارفوا انك تتعرف على نفسك من خلالهم؟ صح ولا غلط؟ ما انا لما اتعامل مع حد وتلاقيني كل شويه بشد لحد لحياتي حد مؤذي ولا حد نرجسي بقت حلوه بقت لبانه في ما تعرف ايه المشكله عندك، ده معناه ايه جواك. فانت لما تلاقي حياتك كلها كده تعرف ايه اللي جوه، ما ده من ضمن تعرفه برضو. ان اكرمكم عند الله ايه؟ اتقاكم. طب ليه ربنا حط التقوى في العلاقات؟ لانك عمرك ما هتعرف تظبط علاقاتك بره الا لما واحد تظبط علاقه مع النفس، اتنين مع الله، تلاته تتظبط بره. عشان كده هقول جمله يا رب تحفظوها بلا مبالغه، مش عايزين نفصل فيها عشان ما تاخدش وقت: كل رزقك في الحياه مبني على علاقات. وتحداك تثبت لي العكس. رزقك كمشاعر نفسيه ايجابيه مبني على علاقتك مع نفسك. لو هتفوت وتقوي نفسك وتزكي نفسك هتبقى رايق. هتفضل رافض ومتضايق وبتأنب نفسك هتعيش جحيم. ادي علاقتك مع نفسك. طيب لو انت بتاع بيزنس دلوقتي ودخل عليك كاستمر ولقاك مكشر، هيجي لك تاني؟ لو علاقتك معاه حلوه. انتوا عارفين 80% من اي حد بينجح في البيزنس العلاقات. صحيح. لو انت النهارده خبير ومحترف ولكن الناس مش عارفه تتعامل معاك، يعني في حديث نبوي من اروع ما يكون احنا بنقوله في مجالنا. عارفين بنقول دايما كده: الشخص اللي عنده وعي عالي يعرف يتعامل مع كل انواع الوعي. يعني اقدر اقولها لو خدناها دينيا: الشخص الاكثر تقوى لله هو الذي يستطيع ان يتعامل مع اي مستوى للوعي ايا كان. ما يقولش بقى اصل وعيه منخفض معايا، اصل للاسف ما كيف اتعامل مع ذوي الوعي المنخفض، واعمل لي فيها ابو الوعي بقى. اضحكوا قوي اضحكوا ماشي. ففي حديث نبوي رائع جدا جدا جدا، ما سمعتش حد بيقوله مع انه بيحكي ده بالنص. يقول لك ايه؟ قال الرسول صلى الله عليه وسلم: المؤمن مألفة، ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف. مم. ده مش مؤمن اصلا، ما بيعرفش لا الناس قبلاه ولا هو قابل الناس. طيب. فانت كل ما تكون متقي معناه انك بتعرف تألف. حتى ربنا قال لنا ايه؟ اذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فايه؟ فألف. فان انا اعرف ألف كده، وايا كان الخلافات المذهبية، الخلافات العقدية، الخلافات الحياتية الفكرية، في تآلف. مم. ده اللي دكتور، ماشي صح. دعنا ننتقل إلى موضوع آخر وأنا أعلم بأن لديك مفهوم دقيق في ما يخص كلمتين: الإكراه
والطاعة. ولكن دعنا نطبق هذا المفهوم في نموذج من الممكن أن الكل يتحدث عنه في هذه الأيام، وهي يعني آفة حقيقة موجودة ما بين الأزواج. هناك من الأزواج من يرى بأن مفهوم النسوية الغالب الآن الزوجة التي تعتمد على نفسها، وهذا حق مشروع ولكن ربما مبالغ به. الزوجة التي تعصي زوجها، الزوجة التي بلا بلا وإلى آخره. وهناك مفهوم آخر، الزوج الذي يرى بأن كل شيء لابد بالإكراه والطاعة والإجبار لازم يبقى ويتمسك حمش. حمش سي السيد. اوعى تاخدوا من الافلام المصريه، انا بقول لكم انا مصري بعذركم. فكيف هذه المفهومين نعكسهم على هالآفتين دكتور؟ حاضر، كيف نوازن ما بين الأمر؟ خليني الاول قبل، حلو السؤال ده قوي، بس همهد له في دقيقه عشان تكون الرؤيه واضحه. ودايما زي ما قلنا احنا عايزين نحط البذور الرئيسيه بحيث تبقى فاهم مفهوم العلاقات كشجره من الاول. العلاقات ربنا حط لها حدود ما ينفعش حد يعديها. ايه رايكم لو قلت لكم ان كل الايات اللي في كتاب ربنا وفي الدين بتتكلم عن الحدود، 80 او 70 الى 80% منها بيتكلم على الحدود بينك وبين البشر، لدرجه ان لعبه، وركزوا معايا بالله عليكم، الحدود لو قلت حدود الدوله معناها ايه؟ حد للدوله ما ينفعش حد يعديه، صح؟ حد. لما احط حدود بيني وبين حد معناها ان في حدود معينه ما ينفعش اعديها، صح كده؟ طيب شوف، انا قلت ما ينفعش ايه؟ اعديها. فاللي بيتعدى الحدود اسمه ايه؟ عدو. فهمت اقصد ايه؟ عدو جاي من ايه؟ لمن يتعدى الحدود. يعني النهارده واحد بيسرقني، عدوي جاي بيحاربني وبيأذيني، ما ده عدوي بيتعدى الحدود، بيدخل على خصوصياتي، على صحتي، على اماني، بيتعداه، فبقى عدو ليا. فالشيطان اول ايه؟ عدو. فلازم نكون فاهمين ان من سمات العدو ازاي انه يلعب لجعل الناس تتعدى الحدود. فلما ربنا يقول في القرآن تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. فعارفين يعادون الله، اللي بيعادي ربنا معناه ايه؟ يعني بيعادي ربنا ماسك رشاش مثلا لربنا، بيعادي ربنا معناه حدود ربنا حطها بيعديها معايا، فده بقى عدو لله. ان انا الحدود ربنا تخطاها. فلو جينا نبص في الطلاق مثلا، الطلاق الشرط اللي ربنا قال ان هم يرجعوا تاني هو ايه؟ فلا جناح عليهما ان يتراجعا ان ظن ان يقيم حدود الله. لا انت تعدي الحدود ولا هي تعدي الحدود، ارجعوا لبعض يلا. طب ايه الحدود دي بقى اللي الشيطان لعب فيها علشان يكسرها ويخلي الناس تتعداها؟ خدوا المفاجأة بقى. اول حد، حد الحرية. تاني حد، حد التكريم. خد بالك من الحتة دي بقى، الحرية والتكريم. يبقى لو انا شيطان وعاوزك تخسر علاقتك في الارض، عشان اضرب حد الحرية خليك تعمل ايه؟ الحرية خليك تعمل ايه؟ اكراه، تهديد، سيطرة، اجبار، اللي تم تقديمها باسم الدين خطأ. طيب رقم 2، سخرية، إيذاء، غيبة، نميمة. فأنا بضرب التكريم وبضرب الحدود. فشوفوا الآية كده لما قالت لنا في الأول جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله إيه؟ أتقاكم. خدوا مفاجأة بقى، اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا، حدود أهو، ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله. التقوى إيه؟ يلا آية تانية بتتكلم على ولا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. الربا ده ان انا اخد منك زيادة عن اللي انت اديتهولي. فهمت اقصد ايه؟ يلا خدت زيادة، واتقوا الله. آية تالتة انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بين اخويكم واتقوا الله. فهتلاقي كل الحاجات اللي فاتت اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله. الزواج الزواج اتقوا الله، ما تاخدش من فلوسها حاجه الا واتقي الله. فدايما التقوى في الموضوع هي اللي بتحمي. لعبه الشيطان بقى، يلا طب انا عايز العب. تزيين الشيطان معناه ايه بقى؟ انا همسك كلمه قرانيه حلوه ولبسها على الاكراه. فايه الكلمه القرانيه الحلوه اللي لبسها على الاكراه؟ الطاعه. تعالى يا زوج، خلي مراتك تطيعك، هيطلع عينها بقى وخليها تسمع الكلام. ولو ما سمعتش الكلام يا عم ده اكراه. لا، حط اسم الطاعه، ده اسمه تزيين الشيطان بقى. تلبيس ابليس. تلبيس يعني ايه؟ جبنا اكراه لبسناه طاعه. فاللي حاصل
طب تعال نشوف الطاعة في القرآن معناها ايه. ربنا قال السماوات والأرض ائتيها طوعا أو كرها قالتا أتينا ايه طائعين. طب طائع معناه ايه؟ ها، طائع معناه جاي بمزاجه وبيعملها بحب ومندفع ذاتيا، لا مكره ولا مجبر. لا حد الحرية تم اختراقه، ولا حد التكريم تم اختراقه، لا إهانة ولا ذل ولا إجبار. فخدوا المفاجأة بقى. الشخص دايما بقولها لهم كده، الشخص لو خدنا على الزواج، الزوج اللي بيطبق تعليمات الدين صح هو اللي بيتفنن يخلي مراته تطيعه. يعني بألفاظ القرآن يبقى اسمه مطاع. يعني ايه تبقى مطاع؟ ان انت من حلاوة كلامك، من جمال اللي بتعمله، من طريقة عرضك للحاجة اللي انت بتطلبها، تخليها تقوم تطيع. حبيبة قلبي، انا وحشني صينية الكذا كذا اللي عملتيها لنا، هتلاقيها جايبة جري. انت كده بقيت مطاع. انت بلفظة القرآن اسمك مطاع، وجعلت الزوجة تطيع، مش اكراه ولا اجبار. والزوجة برضو بنفس الطريقة. عشان كده بصوا في القرآن كده، إنه لقول رسول كريم. انتبهوا بقى للصفات: ذي قوة عند ذي العرش مكين. مكين جاية من إيه؟ من التمكين والتمكن. ممكن، ممكن في حياته، ممكن في البيزنس، ممكن في كل حاجة. مطاع ثم أمين. يؤتمن، مش حد بيخون بقى ولا حد كذا. فإذا المطاع يعني قوي وممكن. طب ايه رأيكم بقى كلمة مطاع دي اسمها الدارج دلوقتي هو ايه؟ انتوا عارفين لا يمكن حد يعمل بيزنس الا لما يبقى مطاع. لا يمكن يعرف الشغل بتاعه ينتشر الا لما يعين حد مطاع. يلا ايه مطاع ده بقى؟ يلا ده بيزنس كبير دلوقتي وفي كليات. مم. ها، تجار. الماركتينج. الماركتينج هو جعل الزبون يطيعك ويشتري. ده الماركتينج. يبقى الزوج الصح المطاع انه يماركت لمراته الحاجه اللي انت عايزها، ماركت لها. روح ادرس ماركتنج وظبط. الزوجه اللي عايزه حاجه من جوزها تبقى مطاعه، ماركتي لجوزك. فانا عايزكم النهارده تخرجوا تماركتوا على بعض. هم كل واحد الخوات تتصور اشطر من الرجال ما الله هيفوزوا بقى. صح؟ هتبقى انت اللي بتخليه يطيعك. شفتي بقى؟ عندهم ماركتينج ما شاء الله. فيبقى النهارده انا خارج النهارده من الجلسه دي انا نويت اكون مطاع. تفنن بقى تكون مطاع، يبقى دكتور، انت بتطبق الدين صح. دكتور انا عندي سؤال. بما ان عنوان مجلسنا اليوم العلاقات السوية، ما هي معيارية العلاقات السوية؟ هل هي رومانسية؟ هل هي الأموال؟ هل هي عنتر وعبلة؟ هل هي كمال الشناوي وفاتن حمامة؟ هل هي ما هي معيارية العلاقات السوية برأيك دكتور باختصار؟ حاضر. معياريه العلاقات السويه هي ان انا احافظ على قيمة وامان اللي قدامي بالشكل اللي هو يفضله، مش انا افضله. يعني ايه الكلام ده؟ ما هو العلاقات قائمة على، بصوا اقول لكم صدمة كده تقبلوها مني بصدر رحب معلش، عشان انا بحب اول الحاجات اللي هعملها الاولية فتبقى فاهم اللعبة ماشية ازاي. لو تعاملنا مع العلاقات على انها تجارة، بزنس، العلاقة السوية هي اللي هات وخد، وين وين. ايا كان بقى هات ايه وخد ايه. ما في رجاله بتنرفز بالرومانسيه، ولكن بالنسبه له انا عاوز مراتي تديني تقدير، فاديله التقدير، ياخد ما يديك اللي انت عايزاه. مم. انتوا اللي تحددوا. يعني في واحد انتوا تقعدوا مع بعض تشوفوا بزنس ديل، اعملوا عقد بروبوزال بينكم وبين بعض. معايا؟ انت تحب ايه وانت تحبي ايه، ونبقى عارفين من الاول. ما احنا ده احنا شركاء في حياتنا، دي حياتنا. معايا؟ فانا مش عايز احط لها شكل، لان هي بتختلف مع اختلاف البشر. بس النقطه المهمه، انتبهوا عشان دي حته مهمه قوي. لو شلنا الفلوس من الموضوع، خلي بالكم، انا عندي قناعه ان القران موجود قبل خلق الانسان. الرحمن علم القران، خلق الانسان علمه البيان.
حلو كده. مم. وربنا حتى قال لنا ان في القرآن، يعني مش عايز ادخل في تفاصيل بقى، ان كل ما في السماوات والارض خلق ما في الكتاب. هذا الكتاب ينطق بكل ما في الارض بالحق. الخلاصه ان لو شلنا موضوع الفلوس وقلنا التجاره، انسى الفلوس. التجاره هتبقى يرجعها لعواملها الاوليه. التجاره هي ايه؟ انا عندي رز وانت عندك ذره، اديني شويه رز واديك شويه ذره. طيب يبقى ده اسمه ايه؟ بيع، صح كده؟ مم. ده اسمه بيع. طيب لو انا عايز اعمل ربا بس انسى الفلوس، هعملها ازاي؟ انا معايا رز وانت معاك ذره، الربا عباره عن ايه؟ يلا على مثال الرز والذره، القيم. مم. معناها هدي لك كيلو رز واقعد احلب بقى كيلو الذره، اخد منك 5 كيلو ذره. يعني نفترض انهم متساويين في القيمه. فانا معايا كيلو رز هديهولك واخد منك كيلو ذره، ده اسمه بيع. حلو كده. طب لو عايز اعمل ربا هعمل ايه؟ هدي لك كيلو رز واقعد بقى كل شويه اخد منك كيلو في 2 في 3 في 4 على قصاد الكيلو الرز بتاعي. ده اسمه الربا في القران. وصلت؟ ربنا نهانا عن ناكل الربا اضعاف مضاعفه. عشان كده ربنا قال واحل الله البيع وحرم ايه؟ الربا. ايه يا عم علاقه الربا بالعلاقات؟ العلاقات كلها كده بقى. الراجل اللي بيخش يقعد يمص في مراته بيعمل ربا. فين اللي انت عملته بقى؟ فين القيمه اللي اديتها لها؟ انت عمال تعمل ربا طول حياتك. العلاقه قائمه على الربا مش على البيع، يبقى علاقه فاشله. انا عشان اتجوزتك امص دمك. طب يا عم انت جوزتني عملت لي حاجه، فين بقى الباقي بقى؟ ما انت لازم تعمل واخد ودي. فين التجاره اللي بيننا؟ فتلاقي العلاقه راحت خربانه عشان هي قايمه على الربا مش على البيع. العلاقه لو انت النهارده رايح لشركه ولقيته بياخد منك مبلغ وبيمص دمك وبيديك حاجات قليله، ده ربا برضه. هتكمل معاه؟ فركزوا كده، كل علاقه بتبوظ وبتنتهي اذا الحد بتاع القيم اختل. حد عمال يمص دم التاني بربا والتاني مش بيلاقي النفع بتاعه. يبقى الخيريه قائمه على الوين وين، على مبدأ التجاره. مم. حتى علاقتنا بربنا قائمه على التجاره. صحيح. ربنا قال لنا تلك تجاره لن تبور. مم. عندي دكتور واحد من اصحابي جاء فجأة وقال انا من اليوم ورايح راح اوقف كل علاقاتي الصداقات والاخوة، اوقفها واحط معايير منها الصدق، منها الوفاء، منها اني انا استفيد منه. فوقف فعلا، فاخذ تقريبا 3 سنوات الى ان بدا اول صديق له في حياته. الان نتفق نختلف، هذا معيار او هذا اسلوب، ولكن الحديث يقودنا الى امر في غايه الاهميه. متى يدرك الشخص بانه امام علاقه مسمومه؟ انا ضد المسمى ده، آه. لان انا اول ما هسمي العلاقه مسمومه سينشأ سم داخلي حرفيا. ممتاز. مبدئيا انا انشأ، مش ربنا، يعني انا عندي قناعه كده ان انا الاسماء اللي بسميها اما تخلي حياتي جنه او تخلي حياتي جحيم. فلا يوجد اي علاقه مسمومه. دي حته من الشيطان لجعلك تتخطى الحد وتهين الاخر، او انك تنسى العيوب اللي عندك وتبدا تحاول تصلح الاخر. ما هي لعبه الشيطان لسه قايلها من شويه. المفروض اللي المتقي بيعمل ايه؟ يجبر الاخر ينفذ كلام ربنا ولا هو اللي ينفذ كلام ربنا؟ ها؟ مين المتقي؟ انا، صح؟ مش ان اخلي، لا، ما انت مش مجبر، انت مش مطالب تخلي حد يعمل حاجه. فاللي انا عاوزك تخلي بالك منه هو ايه؟ ان انا نفترض ان انا في علاقه. دايما بقول للناس كده، اقعد اكتب ايه اللي انت رافضه من، لو علاقه في شريك حياه، ايه اللي انت رافضه في شريك حياتك. يقعد يكتب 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 يكتب. اقول له بقى شوف اللي انت كتبته ده ولخص لي، ده معناه ان انت مكرم ولا لا؟ مؤمن ولا لا؟ ده ضارب لك امان ولا ضارب لك قيمه؟ فيبصوا تلاقي ضارب لي امان، او يبص ضارب لي قيمه. اقول له معناها ان ربنا بيقول لك القيمه عندك واقعه، فجايب لك علاقه تكشف لك القيم اللي عندك. انت فاقد القيمه وعايز تاخدها منه، فالدنيا بتبوظ. فتقوم انت مسميها مسمومه. لا هي مش مسمومه، انت اللي محتاجه حاجه تتظبط جوه. فتلاقي العلاقات كلها بلا استثناء لو لخصتوها لعواملها الاوليه امان وقيمه هيحل لك كل حاجه. الامان، لو الامان مضروب تلاقي العلاقه فيها ايه؟ غضب، اكراه، سيطره، مم. تحكم.
يبقى لو انا في علاقه فيها الكوكتيل ده، اعرف ان الامان عندي مضروب وعايز اخد الامان من العلاقه. يوم ربنا لانه يريدنا نتزكى هيجيب لي علاقه تضغطني عشان اكتشف ان الامان مش من هنا، الامان من عند ربنا. اظبط اماني، علاقاتي تتظبط. طيب علاقاتي تتظبط ازاي؟ مش شغلك بقى. بنسبه 50% انتوا الاتنين هتتظبطوا، وال50 التانيه انت هتتظبط وهو هيبعد من غير مشاكل. يبقى انا دوري الاول اظبط جوه قبل ما اظبط بره. في كلمه قالها ويندر الله يرحمه، يقول ايه؟ الناس بتبذل من الجهد والوقت والمعاناه لتغيير غيرهم، في حين لو بذلوا 5% من الجهد ده لتغيير نفسهم كل حاجه تتظبط. بدل المفروض يعمل كذا والمفروض يسوي كذا يا عم في ايه؟ انت بقى المفروض تعمل ايه؟ ها؟ دي لعبه الشيطان بقى، بيخليك تتعدى. اهو المفروض دي معناه انك هو العدو خلاك تتعدى انت كمان، فالدنيا بدات تبوظ منكم. عشان كده خد المفاجاه كده، لو انت بتعمل بيزنس وعايز تعمل دعايه، بتعمل ايه؟ مش الدعايه دي بتكون ممكن تكون عن طريق ان انا ادي لحد حته من البيزنس، اعمل له حاجه هديه، حاجه مجانيه. الشركات النهارده تقوم مديالك مثلا شهر مجاني. هو الشهر المجاني ده مش ده علاقه بينكم وبين بعض؟ تعال نفهمها بقى اوامر القران. لن تنالوا البر حتى ايه؟ تنفقوا. هو انفق الاول، فانت حبيت هينفق انت كمان. جربت السيرفيس من انفاقه وحبيتها، هتقوم انت كمان منفق من اللي هو عايزه. يبقى لو انا النهارده خليت علاقاتي قائمه على المبدأ ده، لن انال اللي عايزه من الطرف الاخر الا لما انا الاول انفق. سانفق. طب هديكم مثال. الزوج المتسلط او المتحكم، حلو كده. طبعا هو الان بيتعدى حدود، فهتلاقي يعني انا عندي قناعه دايما وشفتها كتير، انتوا عارفين مجالنا ده بيخلينا نشوف حاجات كتير قوي. فالزوج المتحكم ربنا بيبعت له ما يتحكم فيه، اذا كان مرض، اذا كان مدير، اذا كان خسائر ماديه وبزنس، هتلاقي حياته متحكم فيها لانه متحكم في الاخر. طب تعال اخر بقى، لو هي انثى، لو جوزك متحكم فيكي هتلاقي انت عايزه تتحكمي فيه وعايزه تغيريه، فانت بدات التحكم فهو متحكم. طب اعمل ايه؟ انفق عليه حريه. مش انا بحب الحريه، هدي حريه الاول، يعمل اللي هو عايزه. نعم، شفت بقى؟ يعمل انت حره خلاص، انا اديتك الحل اهو. انفقي حريه، هيديكي حريه. ده لعبه الشيطان بقى. لكن انت كنت فين وبتعمل ايه وتعالى مع مين، هتلاقي اللي حكوا من ناحيه تانيه خالص. فدي لعبه الشيطان عاملها كتير. عشان كده الغيره، يلا الغيره في العلاقات، الجذر بتاعها ايه؟ احنا قلنا جذرين، يا قيمه يا امان. الغيره جذرها ايه؟ لا، الغيره مم. قيمتي. انت بتكلمها وانا لا، ده احسن مني، قيمتي. هتلاقي، شوفوا، هتلاقوا كل حاجه في العلاقات لو رجعتوها قيمه وامان. لو فهمنا الحته دي كل علاقاتنا هتتظبط بمشيئه الله. دكتور، احيانا وهو امر شائع يصل الزوجين الى مرحله من الملل، من الفتور في العلاقه، من توقف الحوار، ونحن ندرك اهميه الحوار ما بين الزوجين. ما هي الخطوات الملموسه اللي يجب اتخاذها كي تجدد هذه العلاقه باي وسيله كانت؟ ريفرش للكونتنت. مم. اعمل ريفرش للكونتنت، جدد المحتوى بتاعك. تخيل انت داخل في خدمه نتفليكس وبتدفع مبلغ شهري كل شهر، وهم 5 افلام ما بيتغيروش، هتعمل ايه؟ ها؟ هتفضل مكمل؟ طيب شو، اصبغ البيت مثلا ولا؟ لا، الكونتنت العلاقه اللي بينكم، آه. مش البيت. لا يلا، نتفليكس سابت الافلام وغيرت اللوجو. ها، غيرت الديزاين بتاع الصفحه، غيروا الابلكيشن، بس الكونتنت زي ما هو. غير الكونتنت نفسه. فاذا حصل ملل في العلاقه، معناه اللي انت بتديه هو هو، واللي هي بتاخده هي واللي هي بتديه لك هو هو، مفيش تجديد. جربوا بقى، شوفوا انت عايز ايه. لازم. عشان كده الشركات الجامده المبدعه قبل ما تعمل منتج بتعمل بحث سيرفي، ينزلوا كده يشوفوا العملاء يفضلوا ايه. ايه اللي انت تفضله في السياره مثلا؟ يعني عندنا فقره بقى شويه عن السيارات.
حلو كده. لا انتهت فالشهر دكتور، نعم انتهت. انتهت. طيب ما خدتش بالي. آه الفقرة عن السيارات، الشركات الكبيرة في السيارات بتنزل تعمل ابحاث، يشوفوا العملاء عايزين ايه عشان احطها لهم في السيارة فييجوا يشتروها. اعمل انت كده، اقعد مع مراتك النهارده، بصي احنا عايزين قعده صفا كده، قلت له نعم، قولي لي بقى كده ايه اللي انا لو عملته لك الشهر الجاي تبقى مبسوطه مني وتحسي ان انا اسعد زوج في العالم. هتقول انت ملبوس، انت جوزت عليا ها؟ في حاجه غلط صح كده؟ ما احنا ما اتعودناش، الشيطان بيلعب على طول والافلام شغاله، اول ما الزوج يعامل مراته حلو يبقى في ان، شفتوا الكارثه وصلت لغايه فين؟ وهي كمان تسالك ايه اللي لو انا عملته لك تبقى شايفني احسن زوجه. انتبهوا بما لا يتعدى الحدود، يعني ما تقولوش عشان احبك تقول لي كل يوم رايح فين، لا، تعمل لي ايه مش انت اللي تعمل ايه. وصلت؟ ده حدود. فهمت اقصد ايه؟ فلو عملتوا بس ماركتنج ريسيرش كده عشان تغيروا الكونتنت، العلاقه كل شويه هتكون في تجدد في كل حاجه بقى. هيبقى في حد ملل كده؟ اظن خليكم عايزين تروحوا تعيشوا الحياه تاني مع الازواج والزوجات، صح؟ جرب انشئ علاقه جديده، وخلي بالكم بقى، واللي بيعمل ده هو اللي عند ربنا اسمه اتقاكم. على فكره هو اصلا، خدوا المفاجاه دي، اصلا كل البشر، كل بني ادم مكرم اساسا. ربنا قال لنا ايه؟ ولقد كرمنا ايه؟ بني ادم اصلا، فالبيز كده بتاعنا تكريم. طب خد المفاجاه بقى في الايه دي، جعلناكم شعوبا وقبائل تعرفوا ان اكرمكم، ده بقى زياده التكريم عند الله ايه؟ اتقاكم. يعني الاصل انهم مكرمين. هو ليه ربنا نهى عن الحكم على الاخر؟ قال لنا ان الحكم الا لله. ليه؟ لان رغم ذنوبنا واخطائنا وبلاوينا فاحنا عند ربنا مكرمين. يلا يا سيدي، جزاك الله خير. ده عندنا في القرآن الآية بتتكلم عن المتقين، وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت لمين؟ المتقين. فين في التكريم؟ مش عاليين؟ طب خدوا المفاجأة بقى، 5 صفات في الآية دي: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، والذين إذا فعلوا فاحشة. يلا يا سيدي، إيه؟ والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم صحيح. وما يغفر ذنوب الله ولم يصروا، مش بقى سايق فيها. يبقى أنا ممكن أكون غلطت وضعفت وعملت حاجة وظلمت نفسي ولا عملت شيء سيء واستغفر، انا عند ربنا مكرم. لكن لو حد قفشني وعمل غيبه، فضيحه فلان، هيكون بيعمل ايه؟ تكريم ولا اهانه؟ ده التعدي بتاع الشيطان بقى. لازم يعمل اعتداء لناس في التكريم. فالاكثر تكريما عند ربنا المتقي في العلاقات. مساء الخير جميعا. اسمي نور، حضرت المجلس من عجمان. أنا سعيدة جدا بلقائك دكتور أحمد، ورمضان كريم عليك وعلى كل الحضور. دكتور، سؤالي هو عن العلاقات. الاستفزاز هل هي قيمة ولا أمان؟ وأحيانا بالتعامل مع الأشخاص بيكون إحنا نستفز بس ما نعرف السبب. يعني طبعا أنا متابعة كل محاضراتك وعارفة، يعني أفكر بالموضوع، طيب أحاول أفكر، طيب في حالة الموضوع استفزاز بس إحنا ما نعرف السبب والشخص هذا مستمر وإحنا طيب بغضب. هسألك سؤال، خلي مايك معاكي. نعم. الاستفزاز هي حالة معناها انك مدفوعة دفعا خارجيا لفعل شيء ما. لما انا استفزك معناها احول الطاقة من عندي لعندك تجعلك تبقي عايزة تقومي تعملي حاجة. فانت عشان تعرفي، بصي انت مستفزة تعملي ايه، فقولي لي كده بقى، انت مستفزة تعملي ايه؟ لان اصلا الاستفزاز لفظ قرآني، الشيطان شغلته ربنا قال عنه ايه؟ واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك. من الخيال، يخليك تتخيلي انه بيهينك وانه بيأذيكي وانه قاصد كذا وانت مستفزة. صح. مستفزة تعملي ايه بقى؟ احمي نفسي يبقى امان. مستفزة ادافع يبقى قيمة. لا وانت غلطان، انا مش غلطانة، انت فاكرني وحشة ولا ايه؟ ده اسمه استفزاز للدفاع عن القيمة. فهو الشيطان بيلعب على القيمة او الامان اللي جعلك تستفزي عشان تعملي حاجة من الاتنين دول. نعم. وصلت كده؟ نعم. يبقى انا دوري بقى ابص لاستفزاز الشيطان وانسفه، وابص على الاخر واديله القيمة اللي انا عايز اخدها الاول.
مش هخليه بقى انا النهارده مراتي ما بتحترمنيش، طب اعلمها الادب عشان تحترمني. هتبقى من جوه، انا اسف في اللفظ، من بعيد بتتكلم وراك كلام سلبي عليك، نعم. ومن قدامك خايفه منك. لكن لو انا فجاه قمت مديلها قيمه، هيجي الشيطان بقى تديلها قيمه وهي غلطانه، انت اتجننت، انت مش عايز تبقى راجل، بيستفزك برضه نعم. عشان تعمل الغلط. مم. فهمتي قصدي؟ نعم. يبقى انا مهم في الاستفزاز ابص انا مستفز عشان اعمل ايه، هعرف هي اذا كانت قيمتي ولا الامان بتاعي. شكرا شكرا. جزيلا دكتور. أشكرك العفو. يا أختي. سؤالي قريب من سؤال الأخت، يمكن وضحت أنت جزء منه. الحين لو وحدة مثلا سمعت هذه المحاضرة واكتشفت أن في موضوع تقدير وأمان، الحين هي اكتشفت أن عندها حدود، فتبغي توصل هذه الحدود لشريكها أو لأي شخص آخر في العلاقة، شو هي الخطوات اللي هي ممكن توصل هذه الحدود بطريقة طيب يعني سؤالي جيدة؟ وخليكي صريحه، توصل الحدود تقصدي بيها اخليه هو اللي يعمل الحدود ولا لا، انت؟ حدودها هي كيف الله عليك. تعبر عن حدودها الشخصية. لا، شوفي سؤالي كان تريك ازاي. نعم. انت عايزه تقولي ازاي هي تعبر عن حدودها بان يخليه ما يتعدهاش، فمركزه عليه. لا، يعني توصل شو هي يعني قيم لها هي ما انا يعني. عارف، إيه. ما هو انت سؤالك لو كده نبسطه هتلاقيكي عاوزه تعرفي ايه اللي يخليه ما يتعداش حدوده معاكي، يعني مركزه عليه برضه. ما ادري، يمكن. العكس هو الصح، انا ازاي ما اتعداش حدودي معاه، فيبدا هو يتعلم مني، مم. وعند النقاش اقول له ده انا بخليك تعمل كذا وكذا وانا بحافظ على الحدود، فيبدا هو كمان يبقى عايز يحافظ على الحدود. هنفخ الاول، والحدود قلتهم لك اول اتنين، حد الحريه وحد التكريم. اوكي. فحد الحريه لا اجبار ولا سيطره، ما بقاش لا ولازم تعملي ولازم كذا، ده اجبار او سيطره. هو ايه الفرق بين الاجبار والسيطره سريعا كده؟ الاجبار استخدام القوه لجعل الاخر يعمل شيء، السيطره استخدام الخوف لجعل الاخر يعمل شيء. صلي ولا هتخش جهنم، ده سيطره، ده مش بالدين خالص. اللي مش هيصلي هيطلع ده سيطره، وما انت عليه بمسيطر معايا. يبقى استخدام التخويف او الاكراه لجعل الشخص يعمل شيء تعدي الحد بتاع الحريه. حلو. مم. استخدام الايذاء خلي بالك هقول لك حاجه مهمه جدا. الراجل لو لقى ان زوجته حط عليه احكام، الاحكام اللي الزوجه بتحطها ده اول تعدي للحريه منها، للتكريم اقصد. لو شاف ان هي محقراه في عينيها، علاقتهم بتبوظ، ما بتتظبطش تاني خالص لغايه ما الحد ده يتظبط جوه. فالشيطان بيخش بقى، بصي بيعمل كذا ابن كذا كذا كذا، شفتي الشرير، شفتي الخاين، شفتي الفاسق، شفتي البخيل، يخليك تحطي احكام لانك انت بتكسري الحدود الاول. سبحان طب الله. انا عشان اقيم الحدود اكسر كل اللي الشيطان عمله، يبقى مم. ولا كانه عمل حاجه، ما احطش احكام. بلا أحكام ففجاه يلاقي مطلقة. فيه، صحيح. هو ليه اصلا، انا اسف، هو ليه الزوج ممكن يكون عنده مشكله مع زوجته ويروح لواحده بتديله القيم بتاعته يقوم منكب عليها حتى لو اوحش من مراته، عشان بياخد منها القيمه. مم. ويا سلام بقى لو هي مثلا من مستوى اجتماعي اقل او خادمه وشايفاها بابا، هيبقى بياخد منها قيمه يتهبل بيها، سوري يعني. هي قيمه، بحث عن القيمه ومش واخد باله. ساعات بيجي لي في جلسه يقول لي انا مش عارف، ببقى متجنن معاها ومستثار ومع مراتي، لا عشان هو شايف القيمه. يعني بنقول لهم دايما في العلاقه الزوجيه، العلاقه الحميميه رقم واحد بدل الفياجرا القيمه. شكرا. مساء الخير. شكرا لكم على هذا المجلس الكريم العظيم. سؤالي هو مختلف شوي، مو عن علاقات ولا الزواج أنا علاقة مع الأصدقاء. أنا رب العالمين الحمد لله أكرمني بأصدقاء رائعين. مثلا في كثير من المراحل يعني الحمد لله في أخذ وعطاء من الطرفين، في يعني بطريقة يعني بس كيف نحافظ على هاي السوية يعني في العلاقات، يعني في هاي العلاقة، لأنه مرات مثلا أنت تكون يعني مو مدين للصديق، أو بس لأنك صديقك ومتعودين على على أصدقائك، يعني هم مجموعة أصدقاء، تكون إنك ماخذ من عندهم أشياء حلوة يعني طيب وأنت مديت فيها. فهمت سؤالك، عشان بس الوقت معلش، فهمت سؤالك بالضبط. أوكي. باختصار. لو هو عشان صديقي انا عمال ادي بس، ده بيع ولا ربا؟ ربا. يبقى خلي الامور بيع، توازن على قد. الا بقى لو حد انا بحبه فعايز اعمل عطاء سنه، ده من عندي خلاص تمام. طب ايه المعيار بتاعي لسواء العلاقه انا مرتاح فيها ولا متضايق؟
ولا حاسس اني مجبر؟ لو حاسس اني مجبر خرجت بره البيع. وصل كده؟ شكرا جزيلا. أشكركم. اشكركم. شكرا جزيلا لكم. نعتذر حقيقة ضيق الوقت. يبقى أن نقول يلا مع المرات الجاية. يبقى أن نقول بأنه لا يمكن أن تكون وحيدا في هذه الحياة. يعني ربنا قال لي تعارفوا، فهذه مسلمة ربانية. سمعت أشخاص يقولون بأن البعض يرى بأن سوف أعتكف لوحدي. عندما ينعزل بينه وبين التلفاز فهناك حوار كذلك بينه وبين من يشاهد. عندما ينعزل بينه وبين كتاب هناك حوار وتواصل بينه وبين الكاتب، وهكذا. إن أردت أن تنعزل فعلا اذهب إلى الكهف، سوف تجد في نهاية المطاف بأن هناك حوار وتواصل بينك وبين ذلك. لذلك لا يمكن أن نعيش وحيدين. هناك مسلمة ربانية خلقنا الله لنتعارف، لنكمل أو يكمل بعضنا بعضا. أشكركم جزيلا. أشكر الدكتور أحمد عمارة على وانا ما سعدت تفضلت به. بلقائك، ما شاء الله عليك، ربي يحفظك. اشكرك من القلب. أشكركم. أشكر نادي شارقة للصحافة على هذه الفرصة الرائدة الجميلة التي خلقها لنا هنا وصنعها في هكذا حدث. أشكركم لمداخلاتكم، لوجودكم، لاستماعكم. بإذن الله الملتقى قادم والمجلس الرمضاني مستمر في منصات أخرى وأحداث أخرى وملتقيات أخرى في هذا الشهر المبارك. شكرا لوجودكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا عليك.